انا ما بغيبش كده. هو حضرتك بتعمل ايه؟ انا بغيب عشان معلش أتمنى. بس ممكن عشان توضيح أنزل. بسيط؟ عشان حضرتك أخطط. بتعمل ايه؟ انا شغلتي انا شغلة شايف في مزاج يا الكومنتات ان انت أستاذ. اللي مش بتعمله لعب. دون ليه علاقه بالجري. يعني انت لما هتعمل كده انك انت هتزود عمر الجري او هتخلي المكنه تطير تجيب 200 280. ايه ده بقى؟ معلش، الاحرام دي هتزود ايه في الجري؟ هتعمل كيف الشميز بالبستي تخلي المكنه تطير تتكلم. ممكن معلش تقولي عشان بس يعني الناس عايزه تفهم وانا عايز افهم ونفسنا نفهم يعني بصراحه يعني ايه ده؟ ممكن تقول لنا؟ يا ريت بعد اذنك تهتم بالموضوع. وبتقص البستم ليه؟ بتهبب ايه؟ بتقص البستم ليه؟ انت بقى بتقص البستم ليه؟ يا عم انت بتعمل ايه؟ يا عم الله يرضيك انت بتعمل ايه؟ انا بس نفسي افهم، والناس عندها فضول محتاجة برضو تفهم، وانا واحد من الناس عندي فضول كبير جدا ان انا افهم اللي حضرتك بتعمله ده ايه. بجد والله مش بهاجم، انا مش بهاجم، بس انا عايزك ترد عليا رد صريح وتقول لي اللي حضرتك بتعمله ده ايه. هل هو مجرد شو بتخطف بيه الانظار، او الريتش عندك واقع فانت عايز تلم ريتش شوية، ولا فعلا انت شغال بالكلام دون؟ تمام، والناس اللي بتعمل كده هي مقتنعة باللي حضرتك بتعمله. استأذن حضرتك توضح لنا عشان احنا بجد عندنا فضول نفهم ده ايه، مش اكتر. وهل هيبقى كويس على الموتوسيكل ويخلي الموتوسيكل فعلا يطير ويجيب 280 ولا لا؟ شكرا.